السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل خلية نحل البيتزا. طعمة جدا رائعة وشكل بالتقديم مميز، والعجينة أخف من القطن. هالعجينة غنية عن التعريف، أغلبكم صار مجربة بيعرف قديش هي ناجحة. يلي لسه ما جربها كتير بنصحه يجربها بهيدي الطريقة، وحتطلع معه كتير طرية وخفيفة إن شاء الله. نبدأ بالعجينة. 4 أكواب طحين منخول، ملعقة كبيرة خميرة فورية ممسوحة، ما لازم أبدا تكون مليانة، 1.5 معلقة كبار من السكر، ما تاكلوا هم طعم السكر ما بيظهر أبدا، 1.5 كوب حليب فاتر، ما يكون ساخن كتير ولا يكون بارد، نصف كوب زيت نباتي، ملعقة كبيرة لبن أو زبادي بيكون بحرارة الغرفة واختياري، ورشة ملح. ومنعجن لمدة 10 دقايق أو حتى تصير العجينة لينة. وهي وعم تنعجن منضيف شوية طحين، يعني 2 ل3 ملاعق حسب قديش منحتاج، ما منضيفن دغري، منضيفن على النظر حسب كل نوع طحين، حتى نحصل على القوام اللين للعجينة بهيدا الشكل. وبالإيد كمان منعجن لمدة 10 دقايق بنفس الطريقة. منكورها منحطها بوعاء ممسوح بالزيت، منغلفها منحط عليها قماشة مدة ساعة ونص لساعتين حتى يتضاعف حجمها. وهلأ مننتقل لتحضير الحشوة. بيلزم لنا فليفلة خضرا مقطعة مكعبات صغيرة، علبة درة مصفية من المي منيح، بصلة مقطعة شرائح، وعلبة فطر مصفية من المي ومنقطع كل حبة فطر ل4 أقسام. منضيف عليهم ملعقة صغيرة أوريغانو، نصف ملعقة صغيرة فلفل أسود، نصف ملعقة صغيرة بابريكا، بالإضافة لنصف ملعقة صغيرة من الثوم البودرة. منملح حسب الرغبة، ومنضيف ملعقة صغيرة سكر حتى تكسر حموضة البندورة مع شوية زيت زيتون حتى نقلي فيهم الخضار. منحطن على نار متوسطة 3 دقايق تقريبا حتى شوي تاخد الخضار تقلية وتنزل ميتها. ومنضيف عليهم ملعقة كبيرة معجون طماطم، ومنقلبهم مع بعضهم، ومنضيف شوية معجون طماطم إذا احتجنا، حضيف نصف ملعقة تانية كبيرة. وهيك بتكون صارت جاهزة عنا. منطفي عليها النار، ومن الضوء منشوف إذا بدها أي تعديل. وهلأ بعد مرور ساعة ونص تخمرت العجينة، ما في داعي تتركوها أكتر. طالما شفتوها تخمرت دغري منفضي منها الهواء ونبلش نشتغل فيها. شايفين ما شاء الله قديش قطنية هالعجينة، دايما بتبيض الوجه. كتير ناجحة بالمعجنات، بيطلع قوامها رائع، قطنية وخفيفة. عن جد كتير بنصحكم تجربوها. منحط على السطح اللي بدنا نشتغل عليه مرشة شوية طحين، ومنقطع على قسمين حتى نسهل علينا الشغل. كل قسم منقطعه 10 ل11 قطعة، وبعدين بدنا نكورن. وقبل ما نكورن نتأكد إنه القطع كلياتها تقريبا نفس الوزن، إما على الميزان أو على النظر، حتى تطلع الكرات كلياتها متشابهة، ما يطلع شي كتير كبير وشي كتير صغير. بدنا بين 20 كرة ل 22 كرة حسب قديش بتساع الصينية. ححط لكم القياس أسفل الفيديو. وحشوة البيتزا لازم نكون بردناها وما يكون بقلبها أي سوائل حتى ما تنزع العجينة. بيلزم لنا كمان جبنة موتزاريلا تقريبا 200 جرام. هلا منبلش نشتغل بكل كرة بهيدا الشكل حتى نقدر نحط جواتها الحشوة. منحط أول شي جبنة، بعدين حشوة البيتزا. ليش حطينا جبنة أول شي؟ كرمال بس نسكر الأطراف، ما تكون الجبنة هي اللي جنب الأطراف وتطلع بعدين بالفرن لبرا دغري، فمنحطها تحت وبعدين حشوة البيتزا كرمال ما تطلع دغري الجبنة وتعذبنا. منسكر منيح على الكرات، ما لازم أبدا يكون في أي فتحة فيهم حتى يطلع الشكل متناسق بعدين، بس نصفهم جنب بعضهم ما يطلع أشياء مفتحة وأشياء لا. ومنكمل على كل الكرات بهيدا الشكل. كتروا الحشوة من جوا أكيد بشكل إنه تضلها تتسكر معنا، بس ما تقللوها لأنه هسه بعدين العجينة بدها ترفخ وبدها تاخد حجمها، فما بدنا الحشوة تطلع جواتها فاضية. وهلأ بصينية ممسوحة شوية زيت نباتي منصف الكرات كلياتها جنب بعضها، ومنغطي على الصينية حتى نتركها تتخمر تخميرة تانية تقريبا بين 30 دقيقة لساعة كاملة حسب كيف الطقس عندكن. هيدي الخطوة أساسية حتى نحصل على الشكل الحلو لخلية النحل وتطلع من جوا مثل البريوش. بهيدا الوقت حنقلي البيبروني لنحطن على الوجه بعدين. النار تكون هادية مش كتير قوية، منقليهم بس على وجه واحد حتى ما نقلبن ويعملوا شكل هيك طالع لفوق، بصير ما بيزبط كتير على قطع خلية النحل. ومنحطن على جنب لنستخدمهم بعدين. وهيدول القطع بعد ما أخدوا تخميرة تانية بدنا نحط على الوجه صفار بيضة، ملعقة كبيرة حليب سائل، وكم نقطة خل أبيض. ندهن فيهم الوجه حتى نعطيهم اللمعة واللون الذهبي، وكمان حتى ما ينشفوا على الوجه ويطلعوا خفيفين. منفوتهم على الفرن درجة حرارة 200 بالرف الوسط، النار من الأسفل. 15 دقيقة ماكسيموم، بتاخد 20 دقيقة، ما لازم أكتر من هيك حتى تصير عنا ذهبية من فوق. وممكن ما تاخد اللون من فوق، بتصيروا انتو بتحمروها شوي من الأعلى حتى توصلوا للون المطلوب.
وهيدي خلية النحل بعد ما طلعت من الفرن شايفين ما شاء الله قديش ناجحة. كل مرة بعملها بتطلع ناجحة وبتطلع أحلى من المرة اللي قبلها، وبيطلع لونها رائع، وكمان قوام العجينة جدا مميز فيها. هلأ منحط عليها شوية جبنة من فوق. الجبنة هون كرمال يلزقوا عليها حبات البيبروني ويطلع شكلهم حلو، لأنه إذا ما حطينا جبنة بتلاقوا قطع البيبروني لحالها ما في شي ملزق تحتها. كرمال هيك بنحط شوية جبنة تحت كل قطعة. وانا اسا ما طفيت الفرن حارجع فوتهم على الفرن، بس بخفف شوي النار تقريبا 5 دقايق بس هيك مشان تدوب الجبنة والبيبروني يرجعوا ياخدوا اللون الأحمر تاعهم، وبتصير دغري جاهزة للتقديم. وهيك أطيب خلية نحل بيتزا صارت جاهزة عنا. عن جد كتير فكرة مميزة وحلوة تقدموها لعائلتكم ولضيوفكم. شايفين العجينة ما شاء الله قديش ناجحة؟ إن شاء الله العجينة هيك حتطلع معكم وكتير حتنبسطوا بالنتيجة، قديش قطنية وقديش خفيفة وكتير لذيذة. عن جد العجينة ما عليها أي تعليق، ما شاء الله جدا جدا ناجحة من كل النواحي. والحشوة كمان كتير طيبة، خاصة مع الجبنة اللي جواتها وهالبيبروني اللي من فوق، يعني عاطية بيتزا 100%. وانتو بتنقوا المكونات اللي بتحبوها جوا الحشوة بتخلوها، في حال في مكونات ما بدكن اياها بتشيلوها وبتحطوا اشياء بدالها، هيدا الشي بيعود لرغبتكن. والمهم انه باقي التفاصيل والخطوات كلها نلتزم فيها حتى نحصل على نفس النتيجة الناجحة. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. صحتين وهنا.